هاجمت الممثلة التونسية عزة سليمان الممثلة مرام بن عزيزة عبر تدوينة نشرتها عبر خاصية story حسابها الانستغرام، متهمة إياها بزيارة العرافات والمشعوذين من أجل القيام بسحر للتفريق بينها وبين طليقها. وقالت عزة سليمان: يا وخيتي عندك 3 سنين مطلقين وتولد عباد وماتت عباد وانت مازلت في جرتنا 3 سنين، تو ما لقيت بها وين، وليت سحارة بخوخ وشعب، ها ولا شي سخف. اسمع مني، خلي فلوس العرافات وامشي اعمل بيهم ذا ربي تو تتفرد خير، سيب عليك هذا شرك بالله، اللطف يا ربي، اتلهي في حياتك وخدمتك، الحمد لله يا ربي ديما معايا وحميني من شرك، ودعا والديا ديما يحب يحميني منك باللي عملت فيه. قد كان تكذب على عباد positive vibe وزعما عايش حياتك وانتي لفعة ترقص من تحت لتحت، البخوخ اللي تعمل فيه باش تحطمنا، دوروا وعملوا سيجارو بعد الفطور، حسبي الله ونعم الوكيل. وكي تمشي للعرافة رد بالك راهم يسجلوا فيك. ويزي مسكت من اليوم تمسني تسمع حسي، déjà عندك زوز قضايا ومانيش باش نسلم في حقي ونتقابلوا في المحكمة.